اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وبارك وعلى آله وأصحابه أجمعين. صباح الجمال والورد والفل والياسمين على أحلى وأجمل مشاهدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين إيه يا حبايبي النهاردة؟ إن شاء الله هيكون الفطار بتاعنا سهل وبسيط، مش مكلف خالص وعلى قد الإيد إن شاء الله. هنعمل إن شاء الله النهاردة الفطار بتاعنا هنعمله هنطبخ إن شاء الله لحمة. هنعمل لحمة وهنعمل مكرونة وهنعمل بامية بطريقة سهلة وبسيطة مش مكلفة خالص، وإن شاء الله يا رب تعجبكم وتكتبولي في التعليقات إن الوصفة بتاعتي عجبتكم. ويا رب إن شاء الله رمضان يكون سعيد عليكم وعلينا وعلى العباد إن شاء الله. وصفة طبعا سهلة وإن شاء الله تكون متوفرة طبعا عندكم في البيت. هنعمل إن شاء الله لحمة بطريقة سهلة وبسيطة. تمام يا جماعة، يا رب إن شاء الله يكون الفيديو بتاعي عجبكم وتكتبولي في التعليقات. ويا جماعة اللي مش مشترك في القناة يشترك فيها وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد إن شاء الله. ويلا نشوف المكونات بتاعتنا بعد ما نصلي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أنا معايا نص كيلو لحمة أهو، نص كيلو لحمة زي ما شايفين قدامكم يا جماعة، نص كيلو لحمة أهو أنا مقطعاها زي ما شايفين قدامكم يا جماعة. معايا بامية أهو، تمام، ويكا يعني زي ما بيقولوا. معايا مكرونة أهو، كيس مكرونة نص كيلو. معايا بصلة، معايا طماطميتين اهو زي ما شايفين قدامكم. معايا ورق لوري، ورق لوري يا جماعة بيخلي الشوربة بتاعتي ريحتها حلوة وطعمها حلو. معايا ملح بكزبرة، معايا ملح بفلفل اهو. معايا توم اهو زي ما شايفين قدامكم يا جماعة. هي دي المكونات بتاعتنا. يلا نشوف الطريقة بعد ما نصلي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. جبت حلة حطيت فيها مية وولعت النار عليها. دلوقتي هحط ورق اللورة اهو، ورق لوري حطيته في الحلة زي ما شايفين قدامكم يا جماعة. تمام كده. ودلوقتي هحط الطماطم اهو زي ما شايفين قدامكم، وهحط البصل بعد ما قطعته. تمام يا جماعة اهو زي ما شايفين. وصفة سهلة وبسيطة وطعمها تحفة جميلة خالص. دلوقتي يا جماعة جبت اللحمة بتاعتي، لازم اغسلها كويس علشان ما اضمنش طبعا ايد الجزار اللي بيقطعها لي، فلازم اغسلها كويس يا جماعة اهو بالمية والملح زي ما شايفين قدامكم، ملح ابيض. دلوقتي غسلتها انا 3 مرات. دلوقتي هحطها في الشوربة بتاعتي اهو زي ما شايفين قدامكم يا جماعة. شايفين الجمال يا جماعة، الشكل تحفة بسم الله ما شاء الله، جميلة خالص اهو. دلوقتي انا هسيبها اهو لما تستوي ان شاء الله هوريها لكم. تمام يا جماعة، لازم يا جماعة اللحمة بتاعتي اغسلها كويس من عند الجزار. دلوقتي شايفين يا جماعة اهو قربت تستوي خلاص اللحمة بتاعتي زي ما شايفين قدامكم. بسم الله ما شاء الله وتبارك الله ولا حول ولا قوة الا بالله. شايفين يا جماعة الشوربة ازاي شكلها جميل واصفر كده وحلو اهو. الريحة طبعا يا جماعة تحفة. دلوقتي انا هعمل البامية زي ما شايفين قدامكم اهو. هاخد الشوربة، جبت حلة هحط فيها الشوربة بتاعتي اهو زي ما شايفين قدامكم يا جماعة. وصفة سهلة وبسيطة اهو. دلوقتي بحط الشوربة بتاعتي في الحلة زي ما شايفين قدامكم اهو. الله اكبر ما شاء الله. شايفين يا جماعة الشوربة ازاي شكلها جميل وطعمها تحفة. تمام يا جماعة اهو زي ما شايفين قدامكم حطيت الشوربة بتاعتي. دلوقتي
هحط البامية اهو زي ما شايفين قدامكم. طبعا يا جماعة البامية دي انا مخزناها في الفريزر. تمام يا جماعة. ودلوقتي هسيبها تغلي. هحط لها التومة بتاعتي. حطيت للتومة ملح بفلفل، ملح بكزبرة، ودقيتهم بالهون. تمام يا جماعة. وحطيت معلقة انا وبحط البامية بتاعتي. دلوقتي جبت اليد بتاعت المضرب. بعد ما غلت البامية يا جماعة جبت ايد المضرب اهو، ضربتها بايد المضرب. تمام، علشان تبقى معايا قطع زي كده اهو، زي ما شايفين يا جماعة بايد المضرب. وهضرب فيها كويس لحد ما تبقى لي زي بالشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم. تمام كده اهو. شايفين البامية بتاعتي اهي خلاص جاهزة. بسم الله ما شاء الله، طعمها تحفة وجميل اهو، الريحة تحفة وجميلة خالص. دلوقتي يا جماعة جبت طاسة، هحط فيها شوية سمنة، معلقتين سمنة اهو زي ما شايفين قدامكم، سمنة روابي المتوفر عندكم. دلوقتي هحط باقي التومة بتاعتي. البامية يا جماعة بتحتاج توم كتير علشان انا بحط توم في قلبها على النار، وبحط توم الطشة بتاعتي اللي انا هحطها لها في الاخر اهو. طبعا هقلبها كويس اهو زي ما شايفين قدامكم. تمام يا جماعة. دلوقتي هحط ربع معلقة كركم، ربع معلقة كركم اهو زي ما شايفين قدامكم يا جماعة. وبعدين هكبها خلاص اهو في الحلة زي ما شايفين قدامكم. شايفين يا جماعة لونها جميلة خالص. وطبعا الكركم يا جماعة مفيد للصحة، فلازم تستخدموه. ودلوقتي جبت حلة حطيت فيها معلقتين من السمنة، وبعدين حطيت عليها كيس المكرونة اهو، بقلبهم كويس مع بعض زي ما شايفين قدامكم. بسم الله ما شاء الله، وصفة سهلة وجميلة. دلوقتي المكرونة بتاعتي خلاص اهو، شايفين حمرت ازاي. دلوقتي هحط الشوربة بتاعتي اهو زي ما شايفين قدامكم يا جماعة، سهلة وبسيطة ومش مكلفة خالص وعلى قد الايد اهو زي ما شايفين قدامكم يا جماعة. حطت لها الشوربة، هغطيها دلوقتي وهسيبها شوية وهوريها لكم. تمام يا جماعة اهو زي ما شايفين قدامكم. تمام اهو خلاص، هي قربت تستوي معايا زي ما شايفين قدامكم. اهي اللحمة بتاعتي يا جماعة، شايفين الجمال ازاي، طابت خلاص واستوت. دلوقتي انا هقليها على النار وهوريها لكم في التقديم. تمام يا جماعة، هو ده التقديم بتاعنا بعد ما نصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. شايفين يا جماعة التقديم بتاعي جميل خالص. شايفين حطيت جرجير في الطبق، وحطيت عليه اللحمة اللي انا قليتها بمعلقتين سمنة على النار. تمام. وشايفين البامية يا جماعة حطيت لها ربع معلقة كركم. شايفين الجمال ازاي، جميلة خالص ويعني عايزة اقول لكم الريحة تحفة. ودلوقتي شايفين المكرونة جميلة اهي، بسم الله ما شاء الله، اكل جميل وشهي. والسلطة بتاعتي طبعا يا جماعة طماطميتين عليهم بصلة، عليهم جرجير، عليهم بقدونس، طبعا عليهم فلفل. هي دي السلطة بتاعتي سهلة وجميلة. واستودعكم الله والسلام عليكم.